السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذه النشرة الخاصة بحالة الطقس. كما نشاهد وإياكم القمر الصناعي يرصد سحب غير مستقرة تتطور اليوم الخميس على نطاقات من الريف شمال الأطلس المتوسط والشمال الشرقي، تترافق مع زخات متفرقة أحيانا رعدية خاصة بعد الزوال. ارتفاع على درجات حرارة النهار بالأقاليم الجنوبية وأقصى الجنوب الشرقي هذا اليوم الخميس والجمعة. جبهة ماطرة وسريعة تعبر المناطق الشمالية والشمالية الغربية للبلاد بين مساء الجمعة وصباح السبت. تكون أحيانا غزيرة بالبوغاز واللوكوس والريف الغربي. منخفض جوي ماطر ومثلج يؤثر على المغرب الأسبوع المقبل اعتبارا من ليلة الأحد الاثنين بمشيئة الله. دمتم سالمين والسلام عليكم.